الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بك أصول وبك أجول وبك أسير. من جبل بوكحل الأشم، من كرطيط، من الفج، من كل نواحي مسعد، زيدوها جلفة عامة. ما نطلقوش الجماعة رايحين فارقين، حنا دايما نهدوا لوحة نتاع الجزائر ونوفمبر ولا توحيد الشعب الجزائري بكل فئاته. حنا نقراو غير العربية برك. من واش نبيها نقرا، رانا نبعث رسالة لفرنسا. المهم باش نقراها. هذيك راها تبعث رسالة لفرنسا، ما نقراهاش انا. عرفتوا على كان الناس يقول لك راه متوحش فرنسا ومتوحش، يا ماكش عارف الرسول صلى الله عليه وسلم باللي قال، الرسول صلى الله عليه وسلم قال باللي حاربوا العدو بلغه نتاعو، وحنا مازال تشوفني هذه وليد فرنسا وعامل فرنسا.